والله الا وليت نحشم نقول انني جزائري. يزب بالرخص والطحين اللي رانا فيه. الشعب الاغلبية تاعو خاوتي مرخص وطحاح نازل. معليش ياك رخيص وطحان ماشي مشكل. الجنرالات وولادهم يلعبوا بمصير الجزائر، قاعدين يلعبوا بمصير الجزائر. دخلتها 400 كيلو، 400 كيلو خويا العزيز، 490 كيلو تقريب 5 قناطر تدخلها تايا كوكايين وعادي خلاص. علاش عادي؟ على خاطر على بالهم باللي اغلبية الشعب راه مداير الصف على الماء، راه مداير الصف باش يعمر الماء. على بالهم باللي الشعب تافه تاع ما تاع ترنسيتي تاع اللي باليش انا تاع القودرو، ديروا لنا القودرو، ديروا لنا الماء. النظام هذا تاع الدولة هذه راح يديروا لنا الطريق. هي كيما واحد قال لي في عين فكرون، عين فكرون هذه فيهم البواقي. انت وش بيك؟ قال لي شلعو. قلت وش بيه عين فكرون مدقدقه هكا ومعمره حفر، وين الدورة صاحبي ما تقدرش تمشي خلاص. كيفاش كاينه 5 كيلومتر total في عين فكرون هذه باش تدورها تضرب فيها قريب 3 سوايع في نص village صغير خلاص تضرب 3. قال لي واش بيك؟ قال لي الدولة صايرة ساقت باش يديروا لنا القودرو وتزيد تخون. عندي تاع الحراك عنده حانوت في العاصمة، والله عندي حانوت السيد سمعوا بوذن، عنده حانوت تاع قش، عنده حانوت تاع قش. طول صاحبي هذا مسكين حسبه ماهوش حراكي والله. قال له تاع الحراك تاع هكا سمعوا عند جاو la police civile، قال له نطلعوا منا واحد الولاد مبينين تاع حراك نطلعوا من هنايا. وزيد كي لقى طفل صاحبي هذا قال له والله قال كلام ليه ما يتقالش، كلام ما يتقالش على الحراكيين. انت رخيص طحان جاي قسامك ما نعرف منين، من الصحراء ولا من الشرق ولا من الغرب، ربي يرزقك بحانوت في العاصمة. انت بالجمعة لا تحل بالجمعة، هيك باين باللي رخيص، ما تشبعش الصوار، باين ماكش راجل. كيفاش تحل تبيع القش انت بالجمعة؟ الرب الراجل ربي يا اخي ديرو، يا اخي تقولوا احنا مسلمين والجمعة يوم عيد للمسلمين. والله لا عندكم علاقة بقسام الإسلام. والله يا خاوتي هذو اللي يحشيو لكم بالإسلام والله لا يسعاو ويعرف. على بالك يا الفئة الضالة، يا الفئة فئة الذل، يا فئة المرخص. ربي سبحانه وما يحتاجش منك، او يحتاجش منك غير الصلاة والصوم وكفرستها. زعما كي تنوض صلاة الفجر، زعما كي تنوض صلاة الفجر شغل لك حكمت الصيد من قاعة. ايه هاني نروح الجنة، تروح الشعر للجنة، الجنة تروح لها الشعر. على بالك شكون يروح للجنة؟ من يقف مع كلمة الحق، من يحيي النفس، من يقف مع كلمة الحق، من يقف امام في وجه الظالم القاتل. النظام الجزائري قتل 250 ألف جزائري بشهادته، هو اللي شاهد باللي قتل 250 ألف جزائري. وانت تروح تخون وتوقف معاه ودير وتروح تصلي وجهك صحيح يا الوجه اللي عندك يا ذليل، يا فروخه، يا مطحن. ها فروخه صح. وجوه عندكم يا خويا وتروحوا المسجد وتصليو. Normalement ما تصليوش في المساجد، normalement تروحوا تعبدوا الشياطين. واحد قواد خاين تاع دولة والله يلقى بوليس يعيط له، هذا normalement يروح يعيط يصلي مع الشياطين ويعجبك ليه في الصفوف الامامية مع الموسخ هذاك تاع CCP هذا. نحن مسلمين، ها اسلام تاع الرجالة، تاع المسلمين الحقيقيين، تاع الرسول صلى الله عليه وسلم اللي كان في الصفوف الامامية. كان وين يلقى الظلم، وين يلقى الظلم يروح يجري. جالية واحد الاعرابي خطره يطبطب عليه للدار، قال له شكون من هو اخياركم اللهنه اللي راه الناس تحترمه؟ قالوا كاين واحد يدعي انه رسول. راح الاعرابي لك يخبط في الباب تاع الرسول صلى الله عليه وسلم، خرج له المصطفى صلى الله عليه وسلم، قال له كاين واحد يعيطوا له ابا جهل راه دالي دراهمي في السوق. هذه كانت في السوق يا مرخص. الرسول صلى الله عليه وسلم وكان ضعيف في الوقت هذاك امام. امام قريش، راح يطبطب، راح يطبطب عند ابا جهل وقال له رجع له قسام سواردو، رجع له سواردو، رجع له سواردو هذاك ابا جهل. علاش؟ على خاطر المصطفى صلى الله عليه وسلم فيه الرجوله، والله الذي لا اله الا هو. الاسلام ليس بالصلاة والصوم فقط، بل بالرجوله. يا مطحن، يا مرخص، بكلمه الحق، ما تكذبش، ما تسرقش جارك، ما تسرقش جارك، ما تسرقش جارك. يصلي في الصفوف الاماميه، جارو يجيب كاميو رمل في الليل يسرق له زوز براوط. مظاهرات قدام البيبان تاعكم تاع الديار، والله نرجعوكم للجلفه ونرجعوكم لتيسمسيلت ونرجعوكم منين جيتوا ونرجعوكم للصحراء ونرجعوكم للشرق ونرجعوكم للغرب ونرجعوكم منين جيتوا يا زوامل. والله ما بقيتوا تكحلوا على اوروبا هذه باذن الله. لن نتوقف ابدا حتى الجزائر تدي الاستقلال، ولادها هما اللي يحكموها، الرجال الحقيقيين. يزيد يا سبحان الله، يا سبحان الله، البحر عادي يطلق يطيش، عادي يبزق في الكوكايين، والجماعة تهضر على الماء. جات العين، العين جات، جات الراسة تاعك، جات الراسة تاعك يا قسامك. الكوكايين يخرج بالقناطر من البحر. رانا نظام خانز فايح حاكم l'Algérie خاوتي، نظام فوحة، نظام voyou ات خاوتي، des clochards، راهم des clochards، des clochards حاكمين الجزائر، des clochards خاوتي حاكمين الجزائر، ولازم نحيوهم بإذن الله، والله نحيوهم بإذن الواحد الأحد. لن نتراجع أبدا عن مقاومتنا السلمية بإذن الله. حارب محروقين يا جدك، محروقين، عايشين كي الكلاب، المرخص والمطحن، حتى اللي فئة متاع الشعب كي الكلاب عايشين. والله لا يخرج ولا يهدر لك على حقه لو كان تخلع، ما يهدر لكش هك، animal، حيوان. او كون جا شت هادو الفئة هادو 95% تاع المرخص اللي عند الشاويه، ماشي كشاويه يعني المرخص 65، اسيدي ما نقولوش كيلو الشاويه، 95% المرخص اللي في باتنة هكا ça va. هادو والله 80% اللي كاينه في المناطق اخرى او كذا او كذا او كذا، وموش برك هكا تلقاه طحان ورخيص، او تلقاه من الفوق قوات خاين، يزيد يروح يبيعك. كي يشوف الحراكيين يعيط la police يقول له الحراكه معديو منا. هذا راجل دين الرب، هذا راجل، هذا راجل يا خويا. انت رخيص طحان، والفت بمعيشة الذل والطحين، يبقى ذليل وطحين وخلصنا. ما تقودش بخاوتك، خلي ربي يسهل عليه. اللي يطلب طالب بحقه خليه ربي يسهل عليه. par exemple كيما زهير هذاك، سنانو يا سنانو يا خامج يا عريان، هذا كمثال. انت يا ديت ضراب، خدمت 4 سنين ولا 6 سنين هذوك خدمتهم في الحبس، خرجت سايق في فمك، روح بصحتك. 6 سنين هذوك الله لا الرخص، الله لا ينحي عليك الرخص حياتك كامله. بصح علاش تولي تدافع على النظام؟ ايوا هنا وين تهبل، فهمت خاوتي؟ انا هنا نهبل، هذه هي اللي تهبلني خاوتي. درك انت يا طحان زامل، قوات تاع ديارات تاع مخابرات، ماشي غير تاع ديارات ولا يا يقود الناس الكل، يقود يلقى facteur لابس كاسكيطه، يلقى facteur هذاك ال facteur يقود له، يخاف منه. شوف كان لابس كاسكيطه، ما تخافش مني يا بوصبع، هاي كاسكيطه، ها normal، ها ما كان والو، ها كاسكيطه، ما تخافش مني، ما تقودليش يا ما تقودليش، يرحم والديك، ما تقودليش، ما تقودليش، مانيش محتاج قواده. احكم فمك ليك. انت طحان تخاف من الدوله، رخيص d'origine، ما تزيدش تولي خاين، ابقى رخيص. على الاقل غدوه ربي يحاسبك على رخصك وما يحاسبكش على الخيانه. الخيانة راهي واعرة خاوتي. انا نهضر مع الطحاحنه، اخواني الطحاحنه، اخواني المرخص، اخواني الزومل. انتم طحاحنه مرخص وزومل، ابقاو هكاك. بصح علاش تدوروها حتى خيانه؟ علاش تبيعوا خاوتكم تاع الحراك؟ انا هذه اللي هبلتني، انا هذا اللي خلتني راح يصوتيو لي انا. كي رخيص يبقى رخيص، حكم دارك وخلاص وصاي كملنا. وعلاش تزيد تكملها بالخيانة؟ كيما زوزو في السجن، خدموا لك سنيك، خدموا لك سنيك اخويا، بينك بينهم صاي اقفل فمك، اقفل بيك فمك، لا يزيد يريب ثاني، لا يريبهولك يا شي واحد. اقفل فمك، ما تبقاش تدافع على النظام، تدافع على ناس تجيب في الزطله، تجيب في الكوكايين. يا الرب يا والله نحشم، والله وليت نحشم يا باك، والله الا وليت نحشم نقول انني جزائري يزب بالرخص والطحين اللي رانا فيه. الشعب الاغلبية تاعو خاوتي مرخص وطحاح. معليش ياك رخيص وطحان ماشي مشكل، وتزيد تخون. زب عندي تاع الحراك عنده حانوت في العاصمه، والله عندي حانوت، السيد سمعوا بوذن، عنده حانوت تاع قش، عنده حانوت تاع قش. طفل صاحبي هذا مسكين حسبه موش حراكي، والله قال له تاع الحراك تاع هكا. سمعوا عند جاو la police civile، قال لهم طلعوا منا واحد الولاد مبينين تاع حراك، نطلعوا من هنايا. وزيد كي لقى طفل صاحبي هذا قال له والله قال كلام ليه ما يتقالش، كلام ما يتقالش على الحراكيه. انت رخيص طحان طحان، جاي قسامك ما نعرف منين، من الصحراء ولا من الشرق ولا من الغرب، ربي يرزقك بحانوت في العاصمة. انت بالجمعة لا تحل بالجمعة، هيك باين باللي رخيص، ما تشبعش صوار، باين ماكش راجل. كيفاش انا تحل تبيع القش انت بالجمعة؟ الرب الراجل ربي يا اخي ديروا، يا اخي تقولوا احنا مسلمين والجمعة يوم عيد للمسلمين، والله ليه عندكم علاقة بقسام الإسلام؟ والله يا خاوتي هذو اللي يحشيو لكم بالاسلام والله لا يسعاو ويعرفوا. على بالك يا الفئة الضاله، يا الفئة فئة الذل، يا فئة المرخص، ربي سبحانه وما يحتاجش منك او يحتاجش منك غير الصلاة والصوم وكفرستها. زعما كي تنوض صلاة الفجر، زعما كي تنوض صلاة الفجر شغل لك حكمت الصيد من قاعة. ايه هني نروح الجنه، تروح الشعر للجنه، الجنة تروح لها الشعر. على بالك شكون يروح للجنه؟ من يقف مع كلمة الحق، من يحيي النفس، من يقف مع كلمة الحق، من يقف في وجه الظالم القاتل. النظام الجزائري قتل 250 ألف جزائري بشهادته هو اللي شاهد باللي قتل 250 ألف جزائري، وانت تروح تخون وتوقف معاه ودير وتروح تصلي وجهك صحيح. يا الوجه اللي عندك يا ذليل، يا فروخه، يا مطحن، ها فروخه صح وجوه عندكم يا خويا، وتروحوا المسجد وتصليو. normalement ما تصليوش في المساجد، normalement تروحوا تعبدوا الشياطين. واحد قواد خاين تاع دولة والله يلقى بوليس يعيط له، هذا normalement يروح يعيط يصلي مع الشياطين ويعجبك ليه في الصفوف الاول الامامية مع الموسخ هذاك تاع CCP هذاك. نحن مسلمين، ها والاسلام تاعكم، ها اسلام تاع الرجاله، تاع الرجالة، تاع المسلمين الحقيقيين، تاع الرسول صلى الله عليه وسلم اللي كان في الصفوف الاماميه. كان وين يلقى الظلم، كان وين يلقى الظلم، وين يلقى الظلم يروح يجري. جالية واحد الاعرابي خطره يطبطب عليه للدار، قال له شكون من هو اخياركم اللهنه اللي راه الناس تحترمه؟ قالوا له كاين واحد يدعي انه رسول. راح الاعرابي هذاك يخبط في الباب تاع الرسول صلى الله عليه وسلم، خرج له المصطفى صلى الله عليه وسلم، قال له كاين واحد يعيطوا له ابا جهل راه دالي دراهمي في السوق. هذه كانت في السوق، في السوق يا مرخص. الرسول صلى الله عليه وسلم وكان ضعيف في الوقت هذاك امام قريش، راح يطبطب عند ابا جهل وقال له رجع له قسام سواردو، رجع له سواردو، رجع له سواردو. هذاك ابا جهل علاش؟ على خاطر المصطفى صلى الله عليه وسلم فيه الرجوله. والله الذي لا اله الا هو، الاسلام ليس بالصلاة والصوم فقط، بل بالرجوله يا مطحن يا مرخص، بكلمه الحق.